بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في حلقة أخرى من سلسلة البرامج اللي كنقدموها على هذه القناة. نتمنى أن ترافقكم وتكون عند في الانتظار ديالكم إن شاء الله بإذن الله. اليوم غادي نهضروا على فقرة أخرى من البرامج اللي في القناة. اليوم غادي نهضروا على برنامج كنوز المغرب. لما كنهضروا على المغرب كنهضروا على واحد البلد اللي فيه واحد التنوع رهيب وواحد التنوع رائع ديال الأغذية. اليوم ان شاء الله باذن الله ارتئينا ان نهضروا على واحده من انواع الفواكه اللي كيتميز بها المغرب، وهي فواكه عديده. واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على فاكهه من الفواكه المغربيه من كنوز المغرب، وهي فاكهه الرمان. فاكهه الرمان هي صيدليه الخريف. الوغ كاين العديد من الفواكه اللي كاينه الان دابا، ومن ضمنها فاكهه الرمان. لما كنهضروا على فاكهه الرمان كنهضروا على قلت انا الصيدليه ديال هذا الفصل هذايا. فاكهه الرمان كلشي كيعرفها ربما بالاسم، ربما بعض الفوائد. اليوم غنحاولوا نعطيو الفوائد العميقه ديال هاد الفاكهه هذه. اذا فاكهه الرمان لا شك انكم كتعرفوا اللون ديالها. اللون ديالها هو لون الشمس، بحال البطاطا الحلوه. الوغ البطاطا الحلوه هذا الفصل ديالها الان دابا. الوغ نتوما كتشوفوا هذه السله اللي جبتكم فيها العديد من الاغذيه اللي هي الاغذيه ديال الخريف، منها البطاطا الحلوه. الوغ الا حلينا البطاطا الحلوه ولا الرمان ولا البرتقال بالانواع ديالو ولا القرعه الحمراء، الا شفنا كنلقاو باللي هاد الخضر وهاد الفواكه هذه كتجي من بعد الصيف. هذا يعني ان ذاك اللون هو لون الشمس، يعني خدات واحد الطاقه، خدات واحد القضمه، خدات واحد العضه من اشعه الشمس وكتوصلها لنا هاد الخضر وهاد الفواكه على شكل واحد الفوائد اللي هي فوائد عظيمه. قلت انا الرمان هذا اللون هذا يعكس لون الشمس بحال الفواكه الاخرى وبحال الخضر الاخرى. حبه الرمان ربما تكون يعني الحجم ديالها يختلف، حجم صغير، حجم. الحمد لله احنا في المغرب باقي الرمان بلدي. يعني هذا الرمان جبته انا شخصيا من نواحي مدينه وزان، منطقه اسجن، بلده اسجن. الوغ معروفه بالعديد من الفواكه، البرقوق، المشماش، الليمون والرمان. الوغ هذا جبته بهذه المنطقه هذه، يعني باقي ذاك الاصل اللي هو اصل بلدي. قلت انا ممكن يكون فيه العديد من الانواع ديال الحجم. الوغ هذا من الحجم ديال الرمان ممكن يختلف، يعني مساله عاديه. الفوائد ديال الرمان تختلف حسب المناطق، لكن بصفه عامه الفوائد ديال الرمان اليوم غنهضروا على الفوائد العامه. فالا شدينا الرمانه كتكون مقسومه الى عديد من الطبقات. اللي كيهمنا حنايا هو الطبقه الداخليه، الشحم ديال الرمان وداك الحبوب ديالو اللي كيكون فيه الحب ديال الرمان. فالناس العديد من الناس كيعتقدوا ان الرمان جا باش ناخذوا هذاك الحب ديالو اللي هو حلو، المذاق يروق للانسان، ونرميو داك الشيء الاخر، مع العلم ان داك الحب جا المذاق ديالو حلو والمذاق ديالو يعني يروق الناس، من اجل اننا ناخذوه مع الشحم ديال الرمان، لان الشحم ديال الرمان هو مر. ولذلك راه تحدث عليه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم عن الرمان وعن شحم الرمان. فالرمانه جات باش ناخذوها بالشحم ديالها، وباش داك الشحم ما يجيناش مر بزاف. هذا الحب ديال الرمان جاء من اجل مرافقه هذا الشحم باش يعطيه واحد المذاق اللي هو يكون مذاق جيد. المكونات ديال الرمان هي مكونات عظيمه، مكونات ضخمه، مكونات كبيره جدا. ممكن اننا نسردوا بعض منها، ولكن ما يمكنش نسردوا كل شيء. الوغ نبداو باول مساله، هي المساله ديال الرمان. علاش كيجي في هذا الفصل هذا؟ الرمان كيجي في هذا الفصل هذا لان فيه فيتامينات، املاح معدنيه، فيها نسبه الماء، وفيه الفيتامين سي، وفيه احماض اخرى. هذه الاحماض هذه هي اللي من شانها انها تحمي الانسان خلال هذه النزلات ديال البرد. ونحن مقبلين دابا احنا في فصل الخريف، نحن مقبلين على فصل الشتاء، يعني خاصو يكون واحد الجسم اللي هو فيه واحد الحوض ديال المعادن وديال الفيتامينات بشكل جيد، باش تكون عندنا لا تيرموريغولاسيون ولا تيرموجينيز. لا تيرموريغولاسيون ولا تيرموجينيز اللي كتقوم بها الغده في الجسم ديالنا، اللي هي الغده المهاد ولا الغده النخاميه. هذا لابد من توفر العديد من العناصر
وهذه العناصر هذه كيتضمنهم لنا الرمان بما فيه العديد من الاحماض، حمض الإلاجيك، حمض الماليك، حمض الجاليك، زائد الفيتامين سي، زائد مضادات الاكسده، زائد بزاف ديال الامور اللي غادي نشوفوها. هذا كيكون وقايه، رمانه وحده في النهار او جوج رمانات في النهار كافيين انه يعطيوك واحد المخزون باش تواجه البرد ديال فصل الشتاء. اذا من اول الفوائد هي واحد الفائدة عظيمة فيما يخص الاستعداد الداخلي للفصل الشتاء، فيما يخص التعامل مع مسألة البرد. المسألة الثانية هو أن لا شك أنكم لاحظتوا ملي كتكونوا كتقشروا الرمان كتلقاو بلي اليد ديالكم يعني كاين واحد النوع ديال تغير اللون في هذا الرمان هذا، كتولي سوداء يعني تميل إلى اللون الأسود. هذا شنو كيعني؟ وهذا اللون الاسود كنلقاوه في البطاطا لما كنقشروها، كنلقاوه في القوق لما كنقشروه، كنلقاوه في الخرشف لما كنقشروها، كنلقاوه في البلوط لما كنقشروه، كنلقاوه في الشاي الا تحط واحد المده طويله. هادوما كيتسموا لي زونتي اوكسيدون. والرمان فيه لي طانان يعني فيه حمض الطانيك، زائد فيه احماض اخرى اللي هي حمض الإلاجيك، حمض الماليك، وحمض الجاليك. هذه المضادات الاكسده من شانها اننا تحمينا الجسم من الداخل، وهذه مسألة رائعة جدا، هو أن هذا الرمان يحتوي على هذه المضادات الأكسدة التي يتغير اللون ديالها، وهي عندها واحد الدور وقائي رائع جدا في الجسم ديالنا، لا من حيث الأوعية الدموية ولا من حيث العملية ديال لاغليكاسيون اللي كتتم في وسط الجسم واللي كتضر بزاف ديال الأعضاء، ولا من حيث أنها كتمشي كتهاجم لنا هذيك الجذور الحرة اللي الجسم ديالنا طبيعيا كينتجها. إذا هذه الاحتواء ديالها على مضادات الأكسدة وهي اللي كتبدل اللون ديالها. داكشي علاش ملي كنقشروا الرمان كنلقاو اللون ديالو تبدل. كذلك هذا اللون اللي كيتبدل، ولاحظتوا ولا شك انكم ملي كتاكلوا الرمان ولا خديتوا شحم الرمان اللي هو هذيك الطبقه الداخليه اللي غادي نشوفوها، الوغ هذا شحم الرمان هذايا يعني لا شفتوا المذاق ديالو مر، وهذا المذاق المر كيدير واحد الشفط للكبد، وكيخلي الكبد يخرج جميع السموم ديالو، بما في ذلك لما كنشوفوا مثلا اوراق الزيتون، لما كنشوفوا ماده اليخضر، الكلوروفيل، هادو كلها مواد. الوغ كاينين مواد في الرمان كيتسمى افي استرينجونس، يعني كيحرك الكبد بواحد الحركه رائعه جدا، وكيخليها انها تخوي المخلفات ديالها. وتذكروا ان قلت الانسان اللي عنده كبد بشكل جيد عنده وقايه من كل الامراض. فهذا المفعول ديال الكبد يعني مفعول رائع جدا، زائد هذا التغير اللون اللي كاين في الرمان، خاصة هذه الطبقة ديال الشحم. ودايوغ الناس القدماء كانوا كيشدوا شحم الرمان وكيجفوه وكيخليوه فاش كيستعملوه في الجهاز الهضمي. علاش؟ لأن شحم الرمان ولما يتخاض مع الرمان داكشي علاش كنوصي انا الفوائد ديال الرمان راه كاينه في الحب ديال الرمان وكاينه في شحم الرمان. الوغ شحم الرمان كيدير واحد الضماده، يعني بحال الانسان لما لا قدر الله تجرح في يدو كيدير واحد الضماده. الوغ شحم الرمان كيدير واحد الضماده للجهاز الهضمي كامل، جميع امراض الجهاز الهضمي. فشحم الرمان كيدير واحد الضماده لهذا الجهاز هذايا باش كيخلي داك الجريحات اللي كيكونوا رقاق، الناس اللي عندهم مشاكل في المعده، الناس اللي عندهم مشاكل في القولون، الناس اللي عندهم مشاكل في الامعاء، هاد المسائل هذه. فشحم الرمان هو مفيد ورائع جدا لجميع هذه الجروح الصغيره اللي كتكون وجميع المشاكل اللي كتكون على مستوى الجهاز الهضمي. كذلك مساله اخرى هو الناس اللي عندهم لاغوت، الناس اللي عندهم مرض النقرس. لا شك ان الانسان مع المده لما كيدوز الصيف كيكون الاعراس، كيكون الحفلات، كيكون ضيق الفصل اللي كناكلوا فيه اللحوم بنسبه ممكن تكون نزيدوا شويه النسبه هي فصل الصيف، يعني اللحوم الفصل ديالها هو فصل الصيف. ملي كيدوز الصيف اكيد الجسم ديالنا كيتجمع فيه حمض اليوريك بواحد نسبه كبيره، فكيجي الرمان فيه حمض الماليك، ضيق الفواكه كلها حمض الماليك وحمض الجاليك وحمض الإلاجيك. هادوما احماض اللي كتذوب لنا هاد حمض اليوريك اللي كيكون واللي كيسبب لنا مرض النقرس. فهذا كاين في الرمان وكاين في لا في الحب ديالو ولا في الشحم ديالو. كذلك الرمان سبحان الله لما كنشدوا الرمانه ونحلوا هذاك الحب لداخل كيشبه الخلايا الفعاله اللي كاينه في البنكرياس اللي كنسميو حنا لاسينوس. الوغ هاد الخلايا هذه الوغ الله سبحانه وتعالى كيقول وفي الارض ايات للموقنين وفي انفسكم افلا تبصرون. فالرمان مفيد جدا للبنكرياس بواحد الدرجه اللي هي كبيره بزاف. كذلك كنلاحظوا ان اللون ديال الرمان هو لون يعني يميل الى اللون الاحمر، وهذا كيدل على ان عنده واحد الفائده على واحد الماده حمراء اللي في الجسم ديالنا هو الدم.
والله سبحانه وتعالى وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. فالرمان هذا اللون الأحمر جاء باش يعطينا إشارة أنه مفيد جدا للدم. علاش؟ لأن الرمان هو يحارب حموضة الدم، يحارب الاسيدوز، ولما كيكون عندنا الجسم ديالنا فيه اسيدوز عندك واحد الوسط ملائم لجميع الأمراض، وبالتالي ملي كنحاربوا هذه الحموضه باش كنحاربوها بهذه الفواكه اللي كاينه دابا، الفواكه والاغذيه الخريفيه بما في ذلك الانواع ديال البرتقال، راه كاين دابا الانواع ديال البرتقال بالانواع ديالها، بما في ذلك البطاطا الحلوه، هادو كلها فواكه وخضر اللي هي خريفيه، وهذه الخضر هديه ومنها الرمان من شأنها انها تحارب لنا لاسيدوز وتحارب لنا الحموضه، والحموضه هي ذاك الوسط الملائم للسرطانات، للامراض، للانفلاماسيون، جميع الامراض. ودايوغ الرمان هي فيه يعني من المعادن اللي من شأنه انه يحارب لنا كل انواع الالتهابات اللي كاينه في الجسم. الناس اللي كيقلبوا على لو كالسيوم، ربما لو كالسيوم ارتبط الناس بعض الاشياء غنيه بالكالسيوم، جوج رمانات في النهار كافيين انك تاخذ الحاجيات ديالك من الكالسيوم. الكالسيوم والجميل انه كالسيوم بيو ديسبونيبل، لان الرمان فيه ماء، الانواع ديال البرتقال فيها ماء، البطاطا فيها ماء، جميع الاغذيه فيها ماء. الله سبحانه وتعالى يقول اولم يرى الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. اي حاجه فيها ماء فيها كالسيوم، والجميل هو انه كالسيوم بيو ديسبونيبل. اذا الرمان فيه الحاجيات ديالنا، والجميل انه ماشي غير الكالسيوم، جميع فريق عمل العظم، الكالسيوم، المغنيسيوم، البوتاسيوم، الفوسفور. الرمانه يعني بالفوائد ديالها، بالشحم ديالها، بالحب ديالها كافيه انك تعطيك فوائد كبيره للعظم. كذلك الرمان فيه البوتاسيوم، والبوتاسيوم هو في الحاله العاديه، في الحاله الانسان لما كيكون بصحه جيده هو الصديق الكلوه ديالنا، الصديق الكلوي ديالنا. فنحن جميع الاغذيه الطبيعيه بدون استثناء كل الأغذية الطبيعية فيها بوتاسيوم أكثر من الصوديوم بواحد النسبة عالية جدا. المصنع هو اللي جاب لنا الصوديوم أكثر من البوتاسيوم، أما جميع الأغذية الطبيعية فهي فيها بوتاسيوم أكثر من الصوديوم. الجلد، الجلد الرمان فيه فوائد عظيمة بمعادن فيتامينات اللي من شأنها أننا تغذي لنا الجلد من الداخل، لأن الجلد يتغذى من الأمعاء. لأن الناس مشاو لواحد الجانب التجاري بنسبة كبيرة، ما أنا كنهضر إلا بغينا نغذيو الجلد ولا الشعر كنغذيوه من الداخل، كنغذيوه من خلال الأمعاء ديالنا. والرمان هو غذاء للصديق الجلد وصديق الشعر وصديق جميع الأعضاء. كذلك الدماغ، الدماغ يشتغل بالكالسيوم، يشتغل بالفوسفور، يشتغل بأملاح معدنية، يشتغل بفيتامينات. فالرمان هو فيه فوائد عظيمة جدا للدماغ. كذلك للعين، الرمان كنشوفوا اللون ديالو البرتقالي المائل للون الأحمر، فهذوما لي بيتا عفوا لي كاروتينويد، ولي كاروتينويد منهم اللوتيين. مادة اللوتيين هي مادة اللي كتحمي لنا العين ديالنا، لأن الرودوبسين باش نشوفوا كتحتاجوا ان الاشتغال ديال لي كون ولي باطوني. لي كون ولي باطوني وماده الرودوبسين ما تشتغل الا بوجود ماده اللوتيين. ودايوغ ماده اللوتيين ماده اللي كتحمي لنا العين ديالنا من الاشعه فوق البنفسجيه الالترافيولي. النظارات عطاونا الله سبحانه وتعالى، ملي كنجيبوا هذه الماده كنجيبوها من هذا اللون هذا، من البطاطا الحلوه، من الرمان، من القرعه الحمراء، الاغذيه الصيفيه اللي كتكون في نهايه الصيف واللي كتكون خدات الطاقه ديال الشمس. وهذه الاغذيه هذه هي اللي من شانها انها تحمي لنا العين ديالنا. فكذلك بالنسبه للاستهلاك ديال الرمان، كاين بعض الناس اللي كيكون عندهم مشاكل على مستوى الامعاء، فاحبذ ان الناس اللي عندهم امعاء شويه ضعيفه، مثلا تقرحات على مستوى الامعاء، مثلا الناس اللي عندهم الاخ سي اش، الريكتوكوليت ايموراجيك، ولا الناس اللي عندهم مالادي دو كرون، هذوما من الاحسن ماشي ما يستافدوش من الرمان، ياخذوا الرمان غير داك الحب نشدوه نعصروه ونصفيوه، ولكن الشحم ديال الرمان لابد ان يؤخذ. فقط غير باش نعرفوا شحم الرمان، فشحم الرمان هي داك الطبقه الداخليه. كنلقاو حنا الحب لداخل، وكنلقاو داك الطبقه الداخليه اللي كاينه وسط الحب، فهذاك هو شحم الرمان. حنا ما كنقولوش الناس استهلكوا هذه الطبقه الخارجيه، ولكن كنقولوش استهلكوا عاد الطبقه الخارجيه بعد مره كتكون ناشفه، سيرتو فاش كيقرب الرمان يسالي. كنهضروا حنا على الطبقه الداخليه. فالطبقه الداخليه الانسان ما يستهلكهاش بوحدها لانها كتكون شويه قويه على الجهاز الهضمي، فكنستهلكوها مع الحب ديال الرمان. ويستحسن انها ما تكونش في الصباح الباكر، لان ملي كنكون في الصباح الباكر كيكون باقي البيلور ديال المعده باقي مفتوح،
الصبح، فكنخافوا تكون مشاكل وكتكون بعض الارتدادات وكتكون واحد لي نوزي وكيكون بزاف ديال الامور. من الاحسن يحبذ اننا نستهلكوها ماشي في الصباح الباكر، يكون مثلا من فوق 11 ديال النهار، الوغ مع 11 جوست واحد ساعه قبل الغداء، ولا في العشيه في كولاسيون مثلا ديال العشيه. غير هو الرمان يستحسن اننا ناخذوا واحد 2 رمانات في النهار ونستافدوا منه خاصه وحنا في هذا الموسم ديالو. فكذلك الرمان من الفوائد ديالو انه مفيد للمناعه بنسبه كبيره بزاف. علاش؟ لان المناعه كتحتاج معادن، كتحتاج بزاف ديال الامور باش انها تشتغل. فالغذاء المناسب لجهاز المناعه هما جميع الفواكه. فجينا نشوفوا، نعطيتكم بعجاله، الرمان مفيد للعين، مفيد للعظام، ملي كنقولوا العظام كنقولوا الاسنان، الوغ كالسيوم فوسفور المغنيسيوم مونغانيز، مفيد للبشره، مفيد للشعر، مفيد للدماغ، مفيد للجلد، مفيد للكبد، مفيد للبنكرياس، مفيد للجهاز الهضمي، مفيد للدم اللي كيحيد لنا لاسيدوز. الوغ هادشي كامل هدايا كيخلي ان الرمان هو صيدليه الخريف، صيدليه فصل الخريف. فتمتعوا بهذه الفاكهه اللي هي كنز من كنوز المغرب، وحنا الان في الفقره ديال كنوز المغرب. فتمتعوا بهذه الفاكهه وحاولوا انكم تدخلوها في الثقافه ديالكم، حاولوا انكم تمتعوا بالموسميه. فالموسميه قانون رائع في الطبيعه، وحنا الحمد لله كنعيشوا في المغرب. فغنقول لكم بالصحه والراحه، رمانه 2 رمانات في النهار، الجسم ديالكم غادي يكون سعيد وغتعطيوه الحاجيات اللي غيحتاج. ان شاء الله في الحلقه المقبله برنامج كنوز المغرب، هذا المغرب الحبيب اللي فيه هذه الاغذيه القويه ومنها هذا الرمان. وداير فيما مشينا في المغرب، في الشمال، في الجنوب، في الشرق، في الغرب، كنلقاو الرمان. يكفي انه اثمنه مناسبه، يكفي اننا ندخلوه للمنازل ديالنا اوليو باش ندخلوه شي حاجه اللي هي ليست اصلا باشياء غذائيه. فبصحه وراحه، ملي كنكونوا كناكلوا الرمان فريمون كنقدروا نقولوا بون ابيتي ماشي بون شونس، لان كنكونوا كناخذوا شي حاجه اللي الجسم ديالنا كيعرفها. اللون ديالو قدمه من اشعه الشمس، نهايه فصل الصيف، بدايه فصل الخريف، وحنا الان مقبلين على فصل الشتاء. فهذه هي الصيدليه ديال فصل الخريف. ان شاء الله في حلقه مقبله من برنامج كنوز المغرب. ولا تنسوا ان من الحكمه نعرفوا شنو كناكلوا، ومن الذكاء نعرفوا شنو كناكلوا. ولا تنسوا ان الداء والدواء في الغذاء، والمرض وارد والشفاء مطلوب، والوقايه خير من العلاج.